في ناس بتقول ان سبب انشائها كان سياسي عشان يبعدوا فكر الناس شوية عن خسارة حرب 48 اللي كان نواة لسقوط الملك فاروق. بدأت البطولة سنة 48 وكانت بتضم 11 نادي فقط، وهم الأهلي، الزمالك، الترسانة، السكة الحديد، الأولمبي والترام والاتحاد السكندري والاتحاد الرياضي اليوناني، الإسماعيلي، المصري، وفؤاد. وحقق النادي الأهلي الدوري في السنة ديت ليكون أول نادي يفوز بلقب الدوري العام. طبعا السجل التاريخي للابطال كلنا عارفينه، النادي الاهلي 45 مره، الزمالك 14 مره، والاسماعيلي 3 مرات، واربع فرق بيتشاركوا المره الواحده وهم الترسانه، غزل المحله، الاولمبي، المقاولين العرب. هبتدي اقول لكم بعض الاحصائيات بتاعت الدوري المصري اللي ممكن مش ناس كتير تعرف. اول لاعب سجل هدف في الدوري المصري هو اللاعب محمد امين، لاعب نادي الزمالك، وسجله ضد المصري سنه 48 بتاريخ 22 اكتوبر. وفي نفس المباراه ديت اللاعب سعد رستم لاعب نادي الزمالك برضه سجل اول هاتريك في تاريخ الدوري المصري. اول لاعب سجل سوبر هاتريك في الدوري المصري هو اللاعب السيد عطيه توتو، لاعب النادي الاهلي ضد النادي الاولمبي سنه 1949. اكتر لاعب سجل هاتريك في الدوري المصري حسن الشاذلي 10 مرات، واكتر لاعب سجل سوبر هاتريك هو اللاعب سيد عطيه توتو 3 مرات. اسرع هدف دخل اللاعب احمد علي كامل لاعب المقاولين، كان في الداخليه بعد 11 ثانيه في موسم 2018-2019. اكتر نادي سجل اهداف في مباراه واحده كان النادي المصري ضد نادي بني سويف، سجل 11-0 ووقتها في موسم 63-64. واكتر لاعب سجل اهداف في مباراه واحده هو الكابتن صالح سليم لما سجل 7 اهداف في نادي الاسماعيلي موسم 57-58. اكتر لاعب سجل اهداف في موسم واحد هو الكابتن حسن الشاذلي لما سجل 34 هدف موسم 74-75. في حاجه غريبه برضو حصلت، ان في سنه 83-84 اللاعب ايمن شوقي لاعب نادي الكروم سجل 8 اهداف بس وخد لقب هداف الدوري.